السلام عليكم، مرحبا بكم عند Electro Market. اللهم بارك. هاد السيمانة ان شاء الله غنبرعوكم، ما كاينه العروض، ما كاينه الهميزات، ما كاينه الموديلات الزوينين. هاد المرة عاوتاني مع Dell Latitude. شوفوا هاد الابداع هذا بحد ذاته، اللهم بارك. هذا Dell Latitude 55 10، كيجي processeur i5 dixième 10310 U، 1 7 في ال proc، 4 cores، كيطلع حتى 4.4، كيجي بال 512 جيجا SSD ال NVMe، كيجي écran 15 6 full HD، اللهم بارك، كاميرا Face ID، شي حاجة très bon état وشي حاجة اللي نقية، اللهم بارك. الناس ديال pavé numérique. اما بالنسبة للنقا فما نهضروش عليه، شي حاجة très bon état وشي حاجة اللي نقية، حدث ولا حرج. كيجي سيدي ب 8 giga de RAM DDR4، نقاوه 10 على 10. بالنسبة للثمن 4499 درهم. مرحبا بكم عندنا.